بالنسبة للأخ اللي بيقول بقى إن المسجد مسجد يعني في مكان مهم وفي يعني حوله أسواق ومحلات وورش، ومع ذلك الإخوة القائمون على المسجد يعني يباعدون ما بين الأذان والإقامة، فإذا أراد أن يصلي صلى وطول، فما الحكم؟ نقول أن هذا لا يجوز له، لا يجوز له، لا، لكل مقام مقال. إذا كان المسجد في سوق فينبغي أن يراعى الناس حتى لا ينفروا من صلاة الجماعة، وإن بعض الناس إذا علم إن هو إذا ذهب إلى المسجد عايز يروح من أول الأذان يصلي له ركعتين هيقعد تلت ساعة، وبعدين يصلي ربع ساعة، يعني هيظل نصف ساعة، وهذا قد يعني ينفره فلا يذهب إلى المسجد، وربما يكون هذا أقرب مسجد والمسجد الآخر بعيد، برضو على ما يوصل برضو هياخد نفس الوقت فيهمل صلاة الجماعة. فإحنا بنوصي يعني إخواننا أن يتقوا الله تبارك وتعالى، وأن يكونوا من أصحاب البصر وأصحاب الفقه النافذ، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أما بالناس فليخفف. والمسجد ده مش قطاع خاص يعني ولا ملاكي، طالما المسجد مفتوح ينبغي أن يراعى الناس. إنسان بيدخل بيصلي صلاة العشاء يطيل فيها لمدة ساعة مثلا، أو كما يقول الأخ بيصلي العشاء ساعة ونص، طب رجل تأخر مثلا ما أدركش في مساجد أخرى، داخل يصلي ولا يعلم أن هذا المسجد بيغيب ساعة ونص، يفضل ينفخ طول الصلاة. أنتوا هل يغلقون المسجد بالضب والمفتاح عليهم ويصلون حتى لا يمكنون أحدا مثلا من الدخول؟ وفي حديث أبي مسعود البدري عند البخاري وغيره قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاشتكى فقال: إني يعني لا أتأخر عن صلاة الغداء مما يطيل بنا فلان، أو قال: لا أدرك الصلاة مما يطيل بنا فلان، يعني عارف إنه بيطول في الصلاة نصف ساعة ولا ساعة، فما يرضاش ينزل ويخمن في دماغه مدة زمنية ينزل فيها عشان يلحق الصلاة، فساعات المدة يطولها شوية يروح ما يحضرش الصلاة، يكون الإمام خلص صلاة. قال أبو مسعود: فغضب النبي صلى الله عليه وسلم غضبا شديدا ما رأيته غضب هذا الغضب قط، وقال: إن منكم منفرين، من أما بالناس فليخفف، فإن فيهم المريض والضعيف وذو الحاجة. فيعني نقول لإخواننا يعني لا ينفروا الناس عن صلاة المسجد.